هتشوفوا قد ايه هيعمل معانا كمية حلوة جدا. وهضيف عليه بصلاية كبيرة مفرومة كويس جدا وكمان مصفياها من المية بتاعتها. ضفت عليهم كمان بيضتين. ضفت كمان نص كوباية من الفيجيتار او نص كوباية من البقسماط المطحون. وهتبلها بمعلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. ضفت كمان كيس من مرقة الدجاج الفورية. ضفت شوية من القرفة وشوية من الجنزبيل. وهقلب بقى المكونات اللي انا ضفتها على اللحمة المفرومة دي كويس جدا لحد ما تختلط كويس بيها زي ما شايفين كده. ممكن في الوقت ده كمان تحطيهم كده في الكبة هتساعدك اكتر، لكن انا استخدمت كده ايدي وطلعت مظبوطه برضو معانا كويس جدا. اهم حاجه كده انك تعجنيها لحد ما تلاقي كده اللحمه معاكي بقى فيها كده زي خيوط او فتل، بتبقى كده مظبوطه معاكي. لازم تعجنيها كويس جدا وتوصل معاكي للمرحله دي. في الوقت ده بقى هبدا ادهن ايدي كده بشويه صغيرين من الزيت عشان اللحمه في الوقت ده بتكون بتلزق. ابدا اكورها او اعملها كده كرات صغيره بتكون كده في حجم الليمونه، يعني ما تكونش كبيره قوي ولا كمان صغيره قوي. وهشكل بقى كده كل الكمية زي ما شايفين، حطيتها كده على طبق او صينية. وما شاء الله نص كيلو اللحمة المفرومة عمل معانا حوالي 20 واحدة من البفتيك. احنا النهاردة هنعمل مع بعض البفتيك الكداب بطريقة سهلة جدا، اوفر بكتير من البفتيك طبعا اللي بيتعمل باللحمة. وهبدأ كده اخد كل كورة وفتحت كيس تلاجة زي ما شايفين. والاول دهنت كده الكيس بشوية كده صغيرين من الزيت عشان طبعا اللحمة ما تلزقش فيها. وبدأت كده افرد كل كورة زي ما شايفين كده، بنفردها كده سمك ما يكونش سميك قوي يعني وما يكونش برضو رقيق قوي او يعني رفيع قوي، تكون كده وسط. هتطلع معاكي مظبوطة جدا. بنرققها زي ما شايفين كده بشكل كده عشوائي عشان تطلع معانا كده شبه البفتيك بالظبط. وسهل جدا، مش هياخد معاكي وقت تشكيله، بجد سهل جدا وبسيط. زي ما شايفين كده بنفرد كل كورة بين كده كيس التلاجة اللي احنا دهنينه بشوية صغيرين كده من الزيت، وبنرصه بقى في صينية. الصينية دي بنحط بين كل طبقة كيس برضو تلاجة عشان يسهل علينا ما تتجمد، ما تكونش كده لازقين في بعض، وتكون سهل ان احنا نفكها، تكون كده كل واحدة منفصلة عن التانية. هنعمل بقى كل الكمية بنفس الطريقة زي ما شايفين كده، مش هتاخد معانا وقت خالص، وبجد النتيجة هتعجبكم جدا. اهم حاجة بس نخلص كل الكمية كده ونشيلها على طول على الفريزر، يعني لازم نجمدها، ما ينفعش على طول نشتغل فيها. يفضل طبعا التجهيزات دي بقى نعملها ونشيلها على طول على الفريزر او نجهزها كده من قبلها بيوم. خلصت خلاص كل الكمية، حطيت كده بين كل طبقة كيس تلاجة زي ما شايفين كده، وهدخلها بقى على الفريزر. وفي الوقت ده هجهز معايا الكفر الخارجي. واستخدمت البقسماط المطحون، حطيت عليه كيس من الفيجيتار الجاهز اللي بيكون متبل، حطيت عليهم معلقتين كبار من النشا، وهقلب بقى المقدار ده كويس جدا كده مع بعضه. وطبعا كمية الفيجيتار او البقسماط هنا بتكون حسب الرغبة او حسب طبعا كمية اللحمة اللي عندنا، يعني ملهاش كده مقدار محدد. جبت كمان طبق تاني ضفت فيه بيضة عليهم كده شوية صغيرين من اللبن، وتبلتهم برشة ملح ورشة من الفلفل الاسود. الطبق التالت كمان حطيت فيه دقيق. وهبدأ بقى اخد البفتيك زي ما شايفين كده بعد طبعا ما اتجمد كويس جدا في الفريزر، هحطه الاول في الدقيق. طبعا خطوة الدقيق بتبقى مهمة جدا عشان الكفر معاكي يبقى كده مظبوط. بعدين بحطه في البيض وعلى طول بقى على البقسماط او الكفر كده الخارجي. وبنحاول نعمل بقى الخطوات دي كده بسرعة عشان طبعا اللحمة ما تفكش معانا. لو مش هتعمليها كده بسرعة ممكن تعملي كده كمية والباقي برضو شيليه في الفريزر لحد ما تخلصي الكمية الاولى، عشان طبعا زي ما شايفين كده البفتيك بيبقى رقيق جدا فممكن بسهولة ان هو يفك معانا. لكن كده اشتغلي على الخطوات بسرعة هيكون معاكي مظبوط جدا. وكمان تكوني كده مجمداه كويس جدا في الفريزر هيطلع برضو معاكي مظبوط قوي. الخطوات سهلة وبسيطة لكن نمشي عليها كده مظبوط هيطلع معانا تحفة، وبجد هيعجب قوي كل اولادك، مش هيصدقوا ان هو معمول من اللحمة المفرومة. بجد تحفة جدا. اضافة كده التوابل والبهارات اللي احنا ضفناها بجد هتخلي طعمه حلو قوي. خلصت خلاص كل الكمية. في الوقت ده بقى ممكن تحتفظي بيه كده في اطباق في الفريزر. انا هشيل كده نص الكمية والنص التاني بقى هنحمر شوية منهم، وهوريكم قد ايه بيطلع تحفة جدا. الاول كده بنسخن زيت على النار يكون سخن جدا، بعدين ننزل كده بقطع البفتيك، وبعدين يبدأ كده ياخد لون من تحت. بنخلي النار كده وسط، يعني ما تكونش هادية قوي وفي نفس الوقت برضو ما تكونش عالية قوي، عشان كده يبدأ يستوي معانا من جوه. ما نقلبش فيه خالص الا لما نلاقي كده الكفر اللي تحت اخد كده لون ومسك نفسه. نبدأ بقى كده نقلبه على الوشين
من وقت كده للتاني عشان طبعا ياخدوا الاتنين وش كده مظبوط او لون مظبوط. وبنخرجها بقى باللون التحفة ده زي ما شايفين كده، لونها حلو قوي تمام، متماسكة ما فكتش مننا خالص. بجد جربوها بنفس الطريقة هتعجبكم قوي، والكمية ما شاء الله بتطلع جميلة جدا. وتعملي بقى جنبه مكرونة او رز اصفر او كمان بالعيش تعمليها كده في سندوتشات، بجد تحفة. شلت كمان الكمية تانية زي ما قلنا كده في طبق في الفريزر، وبتطلعيه بقى على طول كده على التحمير. طبعا بيبقى سهل جدا بقى، بيوفر عليكي قوي في الوقت وكمان في المجهود. وبنص كيلو لحمة مفرومة بس عملنا الكمية دي كلها، ما شاء الله تحفة جدا. وكمان الطعم بجد تحفة. قدمته بقى بالشكل ده، وعملت كمان جنبه مكرونة بالصلصة، وما شاء الله عجب قوي كل اللي داق منه. بجد مش هتبطلي تعمليه لو جربتيه بنفس الطريقة. وهنفتح كمان واحدة من جوه وتشوف كده قد ايه شكله حلو قوي، وبجد طعمه كمان احلى، والقطعة كده متماسكة زي ما شايفين. اتمنى بقى يكون الفيديو عجبكم، وتكون الطريقة سهلة وبسيطة وتجربوها ان شاء الله، وتكون الافكار النهارده والوصفات والتجهيزات بسيطه وسهله، وان شاء الله تجربوها. ما تنسوش بقى لايك للفيديو، وكمان اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد. استنوني فيديوهات جديده ان شاء الله، وصفات جديده وافكار سهله وسريعه. اسيبكم في رعايه الله، سلام عليكم.